الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، لما بين سبحانه أنه الواحد الأحد بالأدلة الباهرة الساطعة فقال: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض. ثم بين عذاب من اتخذ من دون الله أندادا. شرع هنا يبين أنه هو الرازق العباد، وأنه هو الذي يشرع له فيحلل له ويحرم عليه. وهذا فرع عن قضية الألوهية، قضية الوحدانية. فكونه أنه الإله الواحد المعبود بحق، معنى ذلك أنه هو الذي يحلل ويحرم، فلا يتلقى تشريع إلا منه، لا بتحليل ولا بتحريم. وده طبعا أمر منطقي، لأن يعني واقع العالم الآن أن الذي يتحكم في الاقتصاد يتحكم في القرارات، تمام؟ يفرض ما يريد لأنه يتحكم في الاقتصاد. فإذا كان يعني البشر من يملك فيهم الاقتصاد يتحكم في مصائر العباد، فما بالك بمن رزق العباد. لذا قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. فالآية كما يقول النيسابوري رحمه الله، جاءت هذه الآية أو الآية مسوقة لتقرير لعرض طرف من جهالات المشركين. إيه الجهالات اللي كانت في المشركين؟ من بعض جهالاتهم الخطيرة وهي الشرك، هي أنهم يعني حرموا على أنفسهم أنواعا معينة سواء من الحرث أو الأنعام، زي ما ذكر ربنا سبحانه وتعالى في سورة المائدة: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب. ايه قصة البحيرة والسائبة دي؟ صلى على سيدنا هم يعني كما قال ابن عباس: من أراد أن يعرف جهل العرب فليقرأ ما فوق 30 والمئة من سورة الأنعام: وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا إيه لشركائنا. فهم المشركون يعني من تلقاء أنفسهم كان يحرم ويحلل أنواعا من الزروع والثمار ويقسمها بينه وبين ربه، وهو بيودي نصيب ربه لما يقع منه شيء يقول خلاص هذا لله بتعميم وهذا لشركائه، فما كان لله فلا يصل لشركائه. تمام؟ نفس القصة في الأنعام. فحاجة اسمها البحيرة. إيه البحيرة دي؟ البحيرة هي الناقة إذا نتجت 5 أبطن. الناقة عزك الله عندما تأتي ب5 أبطن، 5 بطون يعني 5 مرات، آخرها ذكرا، آخر ولادة فيها ذكر، بحروا أذنها. بحروا أذنها يعني إيه بحروا أذنها؟ شقوها وقطعوها. ليه؟ عشان يعلموها. دي اللي مذكورة في سورة الملك. والملك ده خطير جدا في القرآن وبتكرر كتير جدا، ولأنه صعب شوية على الأفهام فمحدش واخد باله منه. يعني لو قلنا في سورة الأنعام: وجعلوا الله مما ذرأ، وأنت ماشي بقى وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها، بس آيات صعبة. ونفس القصة آية المائدة: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة. ونفس المعنى ده موجود في سورة النساء: فلا يبتكن
آذان الأنعام. يعني إيه فلا يبتكن آذان الأنعام؟ التبكيت هو القطع. البتك هنا المقصود بها القطع، قطع الآذان. ليه يقطعوا الأذن بتاعتها؟ حتى يعلموها سمة وعلامة، يعني أن هذه يعني ناقة خاصة لا يقترب منها. ليه لا يقترب منها؟ لأن هم كده نقول الناقة عندهم مثلا اللي تجيب 5 أبطن آخرها ذكر، دي قطعوا أذنها يعلموها. وتبقى بقى يعني ناقة بنت عز. يعني إيه بنت عز؟ يعني لا تطرد عن ماء ترد. لما تيجي تشرب محدش يقدر إيه؟ يطردها. ولا ضرع على برضه على كلأ ولا عشب محدش يقدر إيه؟ يطردها. حتى بقول لك إذا لقيها المعنى في الصحراء. يعني إيه المعنى؟ يعني الإنسان اللي تاه في الصحراء وانقطع به الطريق في الصحراء، تخيل، لا يستطيع أن يركب. سبحان الله. وده تحريم يعني ده بيقول لك رب يعني ده بقى القصة. السائبة نفس القصة. السائبة هي لما يكون مثلا هم في الجاهلية كان إذا مرض الرجل أو مرض قريبه أو كان يعني في وجع أو في معركة فينذر نذر، يقول إن شفى الله مريضي أو عاد غائبي فناقتي سائبة. يعني إيه ناقتي سائبة؟ يسيبوها بالباء، يسيبوها ولا يجوا به. لا يعني لا تركب ولا تلبس وتبقى براحتها خالص. ويحرموها. يبقى هنا بقى هنا يعملوا إيه؟ أصدروا حكم بالمواصفات أو من سلطات الخالق، وهو حكم التحريم والتحليل. وبعدين بقى كمان يقول لك لو كان آخرها ذكر تبقى النساء ما تاكلش منها، خالصة لذكورنا ومحرم إيه؟ على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم في شركائهم. هي القصة مش قصة الناقة بقى، هي قصة مزاولة سلطة التشريع الإلهي، إن هو يحلل وإن هو إيه؟ حتى في إيه؟ في الأنعام. يعني خد بالك يعني المعنى ده عريض كبير جدا في القرآن. مش القصة قصة الأنعام. وعلى فكرة هي فيها معنى، يعني وأنا بقرأ سبحان الله فيها معنى إنساني. يعني إيه معنى إنساني؟ بغض النظر عن التحريم والتحليل. يعني الناقة اللي تعبت ديت وجابت 5 بطون يعني بتريحها. تاخد بالك؟ فسبحان الله يعني ده حتة خطر كده. لما الزوجة بتاعتك يعني تلد لك 5 مرات، يعني لو انت فيك حتى معنى من معاني اهل الجاهلية ترحب هذه المرأة للولادة. ونفس القصة في الحام اللي هو الفحل. الفحل برضه في عرف الجاهلية عندما يأتي ب10 يقولوا كفاية عليك، انت عملت الواجب وزيادة فيرحم. دلوقتي سبحان الله الفحل بقى بتاعنا اللي هو مين؟ الراجل ممكن يجيب 20 وبعدين يترمى في الشارع صلى الله عليه وسلم النبي، والمرأة تجيب 5 وبعدين برضه ايه؟ تترمى في الشارع. فحتى سبحان الله المعاني، بعض المعاني اللي كانت في الجاهلية فقدت الآن. آيات خطيرة قوي، بس القصة طبعا دي ترفع. انما المعنى شوف في الحديث الصحيح البخاري او صحيح مسلم سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول ايه؟ لما شاف مشاهد في الجنه والنار، ففي مشهد ما حدش واخد باله منه. هو راى احدا يسمى عمرو بن عامر الخزاعي، فبيقول عليه بقى ورأيت عمرو بن عامر الخزاعي يجر قصبة في النار. يعني ايه يجر قصبة في النار؟ قال يعني يجر أبعاءه في جهنم. تخيل بالك الأبعاء بتاعته نازلة منه عزك الله وجررها. أول من سيب السوائب. يعني ايه أول من سيب السوائب؟ يعني هو أول واحد في العرب اللي قال ناقتي سائبة. يعني ايه ناقتي سائبة؟ ما حدش يلمسها. يعني من تلقائنا أول من غير دين إبراهيم. فالشيء التحليل والتحريم هذه القصة. فربنا سبحانه وتعالى شوف خد بالك بقى بيتكلم عن الوحدانية وإلهكم إله واحد وأدلة الوحدانية إن في خلق السماوات والأرض
وبعدين قال في ناس خرجت عن الفطرة وما عبدتش وأشركت، ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، وبين عقوبة ده. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب، والنهاية أن العداوات تقطعت بهم الأسباب. وأنبل يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. فالواحد بقى بيقرأ كده وبيتمعن، ما علاقة الأكل الحلال بحديث عن الوحدانية وحديث عن الإشراك بالله؟ قال لك ده أصل الحديث، لأن الذي يوحد هو الذي يحلل ويحرم. مين اللي هيحلل ويحرم؟ اللي هو المعبود الواحد. فطالما هو المعبود الواحد يبقى هو اللي يقول دي حلال وده حرام، مش زي ما كان الجاهليين بيعملوا بقى، يقول الدقه دي حلال الدقه دي حرام، الرجل ياكل دي المراه ما تاكلش دي. فامر ربنا ده طبعا، وكما يقول العلماء الايه وان نزلت في بعض العرب فهي عامه في كل موقف ياتي في حياه المسلمين. اي تشريع بالتحليل او التحريم صدر عن غير الله سبحانه وتعالى يبقى ماله؟ يبقى دخل في معنى إشراك وحدانية الله سبحانه وتعالى. ولذلك قال يا أيها الناس. خد بالك، المفروض إن الخطاب بالتشريع والتحليل يخاطب به مين؟ المؤمنين. لأن ربنا سبحانه وتعالى، لأن الأمر عام وكأنه بيلاطف حتى الكفرة، يعني لأن هو ده كفر. التشريع والتحليل والتحريم من سلطة غير سلطة الإله كفر. فلذلك ناسب أن يخاطب الناس جميعا ولا يخص المؤمنين، فقال يا أيها الناس. وده طبعا كما يقول أبو حيان ثاني نداء في البقرة، في سورة البقرة مر علينا يقول إيه؟ يا أيها الناس كلوا. شوف، كلوا أمر إباحة كما يقول العلماء، وأمر تشريع، وأمر تسويغ. ليه؟ لأنه السلطة المنفردة بإصدار التحليل والتحريم. هو اللي بيقول كلوا. مين اللي بيقول كلوا؟ مين اللي أصدر الأمر؟ الله سبحانه وتعالى. مما في الأرض حلالا طيبا. كما يقول ابن كثير الحديث هنا في معرض الامتنان. الله يمتن على عباده أنه الإله الواحد لم يضيق عليه، وإنما قال إيه؟ مما في الأرض حلالا طيبا. الحلال طبعا معروف ما أحله الشرع. الحلال عندنا في الإسلام تعريفه ما أحله الشرع. سمي حلالا لانحلال عقدة الحظر عنه. في عقدة اسمها عقدة الحظر اللي هي المنع. إيه المنع؟ إما أن يكون محرم لذاته النجس مثلا كالميتة والخنزير وما إلى ذلك، أو يكون بسبب تعرض له كأكل مال الغير. كل ده محرم. اللي بيخرج من هذه القيود يبقى ايه؟ حلالا. يعني ايه حلالا؟ طب ايه طيبا؟ طيبا اما ان يكون حلالا برضه يبقى تاكيد على معنى الحلال، او الطيب الطاهر الخالي من الدنس والنجس، او الطيب الذي لا تبعث فيه ولا سؤال عنه يوم القيامه. والمعاني متقاربه. ده ربنا بيقول انا ابحت لكم ما في الارض جميعا. خد بالك سبحان الله، شوف فهم العلماء. بس صلى على سيدنا النبي. شوف الآية دهيت، خد بالك من الحتة الخطيرة دي. قال بعض العلماء هذه الآية دليل لمن قال أن الأصل في الأشياء الحظر. يعني إيه الأصل في الأشياء الحظر؟ الحظر يعني المنع، يعني التوقف. ليه؟ لأن ربنا بيقول لك فهموها ليه؟ الأصل في الأشياء الحظر. قالوا لأنه هو المشرع، فكل حاجة تبقى حرام إلا اللي هو إيه؟ يشرعها. فمعناه كده الحظر. شفت الفهم ده؟ طب شوف الفهم اللي عكسه. قال العلماء هذه الآية دليل على من قال الأصل في الأشياء الإباحة. يا سبحان الله، يعني يقولوا الأصل في الأشياء الحظر بنفس الآية، والأصل في الأشياء الإيه؟ الإباحة بنفس الآية. طبعا لما تشوف روح الإسلام يبقى يناسب أن يكون في الأصل الأشياء الحظر ولا الأصل في الأشياء المنع؟ الإباحة. الإباحة طبعا. ليه؟ يعني إيه الأصل في الأشياء الإباحة؟ يعني ربنا بيقول لك كل شيء في الكون مباح. كل شيء في الكون مباح، ده الأصل. إلا اللي يجي دليل على التحريم.
يديني مثال مثلا، يعني مثلا جميع انواع الاقمشه، هو على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان اخترعوا كل انواع الاقمشه؟ ما في شيء، هتلاقي الصوف مش عارف ايه وكده انواع معينه. طب افرض الناس قاعده تخترع انواع بقى اللي احنا بنسمع عنها البوليستر وي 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 وكلام ده، يبقى حلال ولا حرام؟ حلال. ليه؟ لان الاصل في الاشياء اللي يباحها الا ما يجي دليل تحريم. ايه دليل التحريم في الاقمشه؟ الحرير. نعم. يبقى الحرير حرام، انما ما عدا الحرير في حلال. ليه؟ الاصل في الاشياء الاباحه. ربنا قال بعد دي في القران بقى الايه دي كل مما في الارض حلال طيب، كل الارض حلال طيب. كل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتا. يعني مش لاقي حاجة حرام في الأكل إلا الميتة، يعني بيعد لك المحرمات. ولذلك سبحان الله المحرمات في القرآن معدودة. يعني إيه معدودة؟ يعني ربنا عددها زي ما ربنا قال لي قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. الله الله الله. طب لماذا فصل في المحرمات؟ ليه فصل فيه؟ قال العلماء لأنها محصورة. يعني إيه محصورة؟ محدودة. ولذلك في الحديث بتاع الإحرام بيسألوا النبي بيقولوا ما يلبس المحرم؟ هو بيقولوا يلبس إيه؟ فشوف النبي قال إيه؟ قال لا يلبس كذا ولا كذا ولا كذا. فالعلماء بيقولوا هم لما سألوه عن ايه اللي يلبسه ولا ايه اللي ما يلبسوش، سألوه عما يلبس فأجابهم بما لا يلبس. ليه؟ الإمام النووي قال لأنه محصور، اللي مش هيلبسه محصور، لا يلبس القميص ولا العمامة ولا السراويل ولا البرنس ولا كذا، انما اللي يلبسه اكثر من ان يحصر. سبحان الله. يبقى دي القاعدة دي بتقول كده إن المحرمات محصورة، وتيجي ناس تعكس القضية ويقول لك ده الحلال محصور. شوف العكس. لا، ده فهم الإسلام بهذه الآية يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا أن الحلال لا يحصى. الحلال ما يتعدش. أمال إيه اللي يتعد؟ الحرام. ومع ذلك هم حرموا عيشة الناس وكل حاجة بقت حرام حرام، ويكفروا كل الناس إلا هو بس هو اللي آمن بالله سبحانه وتعالى وبرسوله، والباقي كله خارج إيه عن الشريعة الإسلامية. صليت على سيدنا النبي. فهو ربنا بقى بيقول لا، المقام مقام امتداد وكل حاجة اللي خلقتها لعبادي حلال. ده حديث النبي في صحيح مسلم من حديث عياض بن حمار المباشعي رحمه الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول الله تعالى كل مال، شوف نفس المعنى في حديث ربنا، كل مال أي مال دخلته عبدا فهو حلال، وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم على الفطرة، وإنهم قد أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم فحرمت عليهم ما أحللت له. يعني سبحان الله القصة في النهاية اللي حرم واللي ضيق الحلال واللي كبر الحرام مين؟ الشياطين. ولكن للأسف أتباع الشياطين وللأسف من أهل الدعوة تابعوا الشياطين وضيقوا على الناس عيشتهم. طبعا الآية دليل على أهمية أكل الحلال، ويكفي كلام سيدنا سهل بن سعد لما بيقول النجاة في ثلاثة في أكل الحلال. أول واحدة ذكرها أكل الحلال، ده سبب من أسباب النجاة، لأن زي ما قال النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا سعد أطب مطعمك تكن إيه؟ مستجاب الدعوة، وأيما جسم نبت من حرام فالنار إيه؟ أولى به. النار أولى به. ولكن ربنا سبحانه وتعالى تخيل أي جسم يأكل حرام، كل ما يأكل من حرام كل ما بيغير طبيعة الجسم. فالجسم له طبيعة، كل ما تاكل حرام كل ما الجسم يتبدل، الدم يتبدل يبقى نجس، والأوعية وكل حاجة تتبدل. سبحان الله. لحد ما يبقى جسم حرام، جسم ما يليش بالجنة ولا الجنة تليق بيه. ولذلك شوف العكس لما ربنا يقول في الحديث يعني إذا ابتليت عبدي فلم يشكني إلى عنواده
اعكس له عمليه اللحم بتاعه. امال اعمل فيه؟ قال ابدلته لحما خيرا من لحمه ودما خيرا من دمه. ادم واللي ياكل حرام برضه يتبدل اللحم ويتبدل الدم. عرفنا ليه كتير جدا بنقابلهم دمهم خبيث ولحمهم مر، لانهم اكلهم اكل ايه؟ حرام. عاوز تغير الدم، عاوز تغير اللحم، كل الحلال، فهو اول طريق النجاة. ثم ماذا ما سنعرفه ان شاء الله غدا. اقول قولي هذا واستغفر الله ولكم. الله اسال ان ينفعنا بما سمعنا، ليجعل هذا العمل في المحازين حسنه يوم القيامه. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. امين امين. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم.